وعباد الله والرحمة، شوية الرحمة، حشومه حشومه بزاف. ما بقاتش الانسانية، واو ما بقاش القلب. تقي الناس، تقي في الناس الله، ولا تقي الله في الناس، ولا ما عرفتش غنقول لك. signaler والله يرضي عليكم، انا خليت لكم القناة في ال screen. اخبار ما اخبار حصرية ما الزمر حيوان. سمحوا لي على هاد سميتو، ولكن راه دابا شي دابا خوتي زعما اش غنقول لكم. انا كنقول لكم شي، انا دابا اللي عاير يعايرني ما مسوقاش. خوتي امانه من عند امي، واللي قاسهم راه اش غنقول لكم. كنت كنعجز على راسي وكنت في تركيا، ولكن دابا انا في المغرب، المحكمة حدايا، كلشي حدايا. في تركيا كنت كنقول غندير وكالة لبابا وغادي يتابعهم وغيتجرجر معايا بابا ويطلع ويهبط. دابا انا جالسة لكم هنا في المغرب، لهادو اللي كينوضوا لخوتي ولا ما كيقولوا لا عندهم جنازه لا عندهم موت لا نرحموهم شوية لا والو، انا لكم بالمرصاد. الشي اللي عايرني كاع ما غاديش ندافع، ولكن اللي خوتي قيسهم ما غنتساهلش معاه. انا كنقولها وانظرت اللي عليا درتو. كتبنا لها البارح بالاداب، كتبت لها اليوم بالاداب. الله يرضي عليك اختي، مسحي الفيديو. انا علمت، انتم شاهدين اختي. السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله. هادشي اللي كتسمعوا من هاد الاخت الحرام حرام، والله الا حرام عليكم. والسيدة الله ميته لها امها مسكينه، وانتم يا خارجين تقولوا شي هضره ما كايناش، مسخوط الوالدين. نتوما باش عرفتوه مسخوط، مسوقش لماما، باش عرفتوه خاص بنادم تيبدا يبكي، يبدا يبكي باش راه هو نيت vraiment بقات فيه ماما. تقوا الله، تقوا الله، تقوا الله، الله يرحمها ويوسع عليها.